يقول: هذه رؤيا صالحة رأيتها في والدي رحمه الله، أسأل الله عز وجل أن تكون محفزة لنا على تلاوة القرآن والعمل به. رأيت بعد شهرين من وفاته، يقول: رأيت بما يرى النائم والدي رحمه الله في سحاب بين السماء والأرض، ولم يظهر إلا وجهه، ووجهه يتلألأ نورا، فقلت له: يا والدي أين أنت الآن؟ فقال: في الجنة ومع النبي صلى الله عليه وسلم. يقول: إي والله بهذا اللفظ. فقلت له: طيب يا والدي وش رفعك الله به؟ فقال: بالقرآن. ثم انتهت الرؤيا. يقول: وكان والدي قد تجاوز 100، وكان حافظا للقرآن يتلوه آناء الليل والنهار في البيت والمسجد سفرا وحضرا.